عودة للحوش والتصوير مرة ثانية. الله حلوة الإضاءة هني. عندنا تصوير اليوم، تصوير شنو؟ تخاف من الجمهور؟ قول الصدق. قاعد تحشون بمنو؟ قاعد يحشون بمنو؟ واضح الحش. ما توترينيش. ده مشهد الماستر. جملتك صعبة جدا. عندك جملة كبر الدنيا. مستحيل، مو قادرة احفظها. الحين بالتصوير آخر مشهد. وراي جناط لازم أسكرها عشان سفرة. يا رب أخلص المشهد بس بسرعة عشان أروح أسوي جناطي. بس وراي سفرة، أنتم متخيلين الحين بس متعة والله، متعة يعني. location كحل أسود وأجواءه بالنسبة لي متعة وايد. كان خاطري أشتغل فيها. طلعت راس الخيمة وايد قريبة من دبي، ساعة، ساعة وعشر شي، ساعة وربع وتوصلون، والطريق سلس وناسة. هالمرة أنا قايلة بستكشف راس الخيمة، ما راح أقعد بدبي كلش. يمكن باكر عندي meeting هناك سريع وبرجع راس الخيمة. لازم شوية خرابيط لزوم الطريق، مع اني قربت اوصل راس الخيمة بس احس ودي شي اخربط شوي بالسيارة. بوب كورن اللي احبه، بس انا احبه على vinegar، ما حصلت فباخذ على sea salt and pepper.